مرئيات حداد بمونتريال تقدم زيارة إلى معبد الأقصر. طريق قصر أبي الهول يقع في الجهة الشمالية للمعبد. في الماضي كان يمتد 3 كيلومترا شمالا حتى يصل إلى معبد الكرنك. أول بناء لهذا الطريق كان في القرن 14 قبل الميلاد، وكان بتماثيل أبو الهول برؤوس كباش. فيما بعد نجتنب الأول جدد هذا الطريق وزينه على الجانبين بتماثيل أبو الهول الحالية. الطول الحالي لطريق قصر أبي الهول 200 مترا. البوابة الأولى للمعبد تقع جنوب طريق قصر أبي الهول، وقد شيدها الملك رمسيس الثاني. ارتفاع البوابة 25 مترا، وقد زينت برسومات تعبر عن الانتصارات الحربية للملك رمسيس الثاني، من ضمنها معركة كادش ضد الهيتيتز في سوريا. في هذه المعركة الملك رمسيس الثاني وقع أول اتفاقية سلام في تاريخ العالم مع الهيتيتز. أمام البوابة كان يوجد 6 تماثيل ضخمة للملك رمسيس الثاني، 4 تماثيل وهو واقف و2 وهو جالس. الباقي منهم 3، 2 وهو جالس والثالث وهو واقف. أيضا كان يوجد مسلتين ارتفاع كل واحدة منهم 25 مترا. واحدة قدمت هدية من محمد علي باشا للملك شارل العاشر ملك فرنسا في شهر مايو عام 1830، وقد زينت ميدان لا كونكورد بباريس في 25 من شهر أكتوبر 1836. أما المثلة الثانية فبقيت. الفناء الكبير للملك رمسيس الثاني يقع جنوب بوابة المعبد. مساحة الفناء 57 في 51 مترا. الفناء محاط بصف مزدوج من الأعمدة بشكل نبات البردي مصنوعة من الجرانيت، مع 7 تماثيل للملك رمسيس الثاني ارتفاعهم حوالي 7 أمتار، تمثالين له وهو جالس و5 وهو واقف. التخريب لهذه الآثار حدث من الفرس في حوالي القرن الرابع قبل الميلاد. في الجزء الشمالي الشرقي للفناء يقع جامع سيدي أبو الحجاج الذي بني حوالي عام 1243. سيدي أبو الحجاج كان يعيش في الأقصر في القرن 13 الميلادي. قاعة الأعمدة التي بناها الملك أمنحتب الثالث تتكون من 14 عمودا، 7 أعمدة على كل جانب، كل واحد منها على شكل نبات البردي، وطولها تقريبا 16 مترا. طول هذه القاعة 52 مترا. الملك توت عنخ آمون والملك سيتي الأول زخرفوا هذه القاعة.
على كل جانب لمدخل القاعة يوجد تمثال للملك رمسيس الثاني وهو جالس. الصورتين التاليتين للمنظر الخلفي لقاعة الأعمدة. فيناء أمنحتب الثالث المفتوح للشمس يقع جنوب قاعة الأعمدة، ومساحته 52 في 46 مترا. الثلاثة جوانب الأخرى للفناء محاطة ب46 عمودا على شكل مجموعات لنبات البردي. أحسن أعمدة المصانة تقع في الجهة الشرقية للفناء. زخرفة هذا الفناء ابتدأت في عهد أمنحتب الثالث وحتى عهد الإسكندر الأكبر. في عام 1989 خلال صيانة هذا الفناء اكتشفوا بما هو معروف بخبيئة معبد الأقصر، ووجدوا 26 تمثالا ذات قيمة تاريخية كبيرة، من ضمنها تمثال أمنحتب الثالث المعروض حاليا بمتحف الأقصر. الطقوس الدينية لأعياد الأوبت كانت تقام في هذا الفناء. قاعة الأعمدة الكبرى أو قاعة تجلي الآلهة كانت تسمى باللغة المصرية القديمة واسكت كائت، تقع جنوب فناء الأعمدة المفتوح للشمس. يوجد في هذه القاعة 32 عمودا في شكل حزم أو مجموعات من سيقان نبات البردي مرتبة في 4 صفوف. في الأصل كانت هذه الأعمدة تحمل سقف هذه القاعة. الدخول لهذه القاعة وحتى نهاية المعبد كان مسموحا به فقط للملك والكهنة، وكان محرما لعامة الشعب. قاعة تقديم الذبائح والهبات المقدسة للملك أمنحتب الثالث لها سقف مدعم ب4 أعمدة. القاعة مزينة بنقوش بارزة تمثل الملك أمنحتب الثالث وهو يقدم الذبائح والهبات المقدسة للآلهة. حجرة الولادة الإلهية للملك أمنحتب الثالث تحيي ذكرى الأصل الخارق للطبيعة لهذا الملك الذي كان غير مؤهل للجلوس على عرش مصر، لأن الدم الملكي كان لا يجري في عروقه. لهذا السبب وبمبدأ التيوجامي ادعى الأسطورة التي تقول إنه ابن الإله آمون. وزين هذه الحجرة برسومات بارزة للزواج الإلهي لوالدته الملكة موتي مويا من الإله آمون، واشتراك الآلهة في الاحتفال بمولد الملك والدعاء له. محراب الإسكندر الأكبر للمراكب المقدسة يوجد خلف قاعة الذبائح والهبات. أمنحتب الثالث هو مؤسس هذا المحراب، وكان يوجد به 4 أعمدة. الآن نجد فقط قاعدة هذه الأعمدة. الإسكندر الأكبر قام بتغيير هذا المحراب كما نراه بصورته الحالية وأهداه للإله آمون، وأيضا زخرفه بصور بارزة
تمثله وهو بالملابس المصرية التقليدية وأمام الآلهة المصرية. أيضا نجد رسومات بارزة للملك أمنحتب الثالث. كلمة أوبت معناها الهيكل الخصوصي أو الحرم. جناح الأوبت يبتدئ بقاعة فسيحة تحتوي على 12 عمودا وتؤدي إلى الهيكل المقدس للإله آمون. الملك أمنحتب الثالث بني هذا الهيكل الذي كان يعتبر قدس الأقداس، وقد كرس للإله آمون. يوجد بهذا الهيكل 4 أعمدة.